مع ساعتين 31 دقيقة على FM أحلى راديو. رجعنا لكم من جديد مستمعينا الكل وين ما كنتوا تسمعوا فينا. مازلنا معكم حتى للأربعة متاع العشية. نشكركم برشا على اختياركم لينا في الوقت هذا. نحكيو اكتواليتي شباب. نمشيو توا لاكتو تو سويت في الكويز. رامي القايدة. ايوه سيدي اي شوفك السسبانس وكالجو 50,000 دولار البارح راهو النقطة اللؤي أول نقطة. لا عادينا اللي رابح البارح. أنا نقرر اوكي أنا نقرر والله لؤي رامي يعطيك صح. السؤال يقول اليوم أخويا فما مجلس تنظم بلوتو ولا صار مجلس وزاري مضيق يتخذ جملة من القرارات لتلبية الحاجيات العاجلة لمجابهة فيروس كورونا. أشرف عليه السيد رئيس الحكومة هشام المشيشي في قصر الحكومة بالقصب. باهي ولا واضحين ولا مش العباد توصلهم المعلومة. خرجوا ب5 قرارات وانا اخويا البارح نوصي ونعاود اللي لازمكم تتبعوا لاكتواليتي. دونك شو باش نعمل توا؟ باش نعطي صابرة من بعد انتي لؤي ومن بعد صابرة، كل واحد يعطيني قرار. اللي ما عندوش قرار الاول يوفى هو خاسر. ما بقيتش كيف نعملها في الكويزة وما حاطيناك صعيبة. يلا صابر اعطيني قرار الاول ترى خلينا نشوف. القرار الاول صفقه نتاع لقاحات التوانسه الكل يستناو في هذه. هاي التوقيع على صفقه اقتناء تلقيح جونسون اند جونسون الامريكي اللي بجرعه واحده 3,581,000 جرعه. هذه المعلومه الاولى. المعلومة الثانية هو انه صفقة اقتناء يعني باش نشريو 1000 كونسنتراتور اكسجين اللي برشا توانسة زاد يستحقها. هاي التوقيع غدوة ان شاء الله على صفقة اقتناء 1000 مكثف اكسجين كونسنتراتور دوكسيجين. هذايا القرار الثاني. مستمعينا قايدوا باش تاخذوا المعلومة. والله صعيبة شوية هذيا مي بون. نشوفوا اللي فما ايوه فما فلوس باش تصب في وزارة الصحة ولا الإطار الطبي حاجة هكا. زيد وضح لشكون باش تصب؟ راهي كريتيك هكا جاتها في الوسط عرفت اللي متابعة كمان معناها. باهي نقولوا نحن فما فلوس باش تصب لوزارة الصحة. باهي نحسبوها صحيحة بالضبط. زيدوا نوضحوا المعلومة. المخرج يتدخل هنا خلاص عقود الخدمات مع وزارة الصحة في ظرف أسبوع. قل لي هذه مش خلاص خذ نتاع الخدمات اللي تقصد فيها. اللي تقصد الثانية هي اللي تقصد في ترفيع الميزانية باش تصب الميزانية لوزارة الصحة باش يزيدوها فلوس. بالضبط باش يزيدوها تقريبا 300 مليون دينار لتمويل القطاع الصحي العمومي من شراء تجهيزات وأدوات طبية ومواد استهلاكية. صابرة آخر فرصة خاطر آخر قرار هذا مازال. زي متصل. اي مستحيل تعمل هذا في يدك 3 ثواني. 3 اجراءات سريعه باش تتخذ. غلط. هو ظهر لي المعلومه الاولى اما حتى واحد فينا ما تفكر. فوالا هي المعلومه الاولى اللي اخر قرار بخلاف هذوما الاربعه اللي كنا نحكيو عليهم. الترخيص في 840 عقد خدمات اضافي للمستشفيات الميدانيه. دونك هذا اللي باش يصير في علاقه بالقرارات ككل. صابره شنو رايك؟ قل لي باش نقول معليش توا مثلا معني قديش عندنا نحن في الفاج هذيا وقديش العباد عملت نداءات وقديش تكلمت وعليش معني علاش اون روتار. علاش كي ناخذوا اجراءات تكون اون روتار وان شاء الله تكون مش كلام على ورق وان شاء الله يتعدى بطريقه معناها فورية ان شاء الله. به والله هي حاجه تفرح. اهم نقطه اهم قرار ريتو اللي في وقته. اهم زوز قرارات انا شفتهم اللي هما في وقتهم محل قرارات الكل مهمين برشا. اما اهم قرار اللي هو التلقيح اللي باش تجي 3 ملايين جونسون مهم برشا. هذا ان شاء الله يخلطوا في سعفيسه. والقرار الاخر اللي هو الكونسنتراتور نتاع الاكسجين اللي عندنا مشكل كبير في تونس وانه عباد تلوش في الباجات في الجروبات في كذا على الكونسنتراتور نتاع الاكسجين. دونك ان شاء الله زاد هذم الزوز يجيو في سعفيسه. بالضبط هذا مهم جدا. زاد فما نقطه اللي حكيناها زاد البر حكيت عليها انت زاد الواي في علاقه بالميزانيه نتاع وزاره الصحه اللي هي كانت ظهر لي ما نعرفش هي نقصت والاخرين زادوا. هو مقارنه يعني نورمالمون في جائحه كيف انك ميزانيه وزاره الصحه نورمالمون ترتفع بارابور لوزارات اخرين. اما نشوفوا انه وزاره الداخليه مثلا الميزانيه نتاعها زادت بارابور وزاره الصحه واللي هي حاجه نستغربوها. ما شفنا انا واحد من الناس شفت القمع اللي صار في جانفي فيفري اللي هي حاجه غريبه على الاخر. الايقافات لكل شيء. دونك مالوريزمون في وسط جائحه كيف انك ما نوفروش لوزارة الصحة الحاجات اللي تستحقها. وداير القرار نتاع صبين الفلوس الميزانية وزارة الصحة هذا خير دليل وانه الميزانية كانت ناقصة. بالضبط هذا مهم جدا. حتى العنصر البشري راهو كانت فما مشكلة كبيرة في العنصر البشري. هذا شكون شو قال لك افيكتيف. دونك وقت اللي انت باش تعيط للعباد باش يخدموا
اول حاجه لازمك الساعه تخلصهم، وثاني حاجه لازمك تلقح لهم زاده خاطر هما راهم في الصف الاول في الجيحه هذيا، وما عندناش هما وفات الحرب معناها ما عندكش هذوما وفات الحرب ان شاء الله بالتوفيق للتوانسه الكل في الازمه ذي باهيين كقرارات مخر لي هذايا يناقش. خلينا نخرجوا من الازمه ومن بعد تو نعملوا كونت روندو خلينا نفرحوا بالقرارات هذيا مثال. فوالا نمشيو للخبر الثاني. السؤال الثاني لا سيدي قال لك السيد رئيس مجلس نواب الشعب راشد الغنوشي اليوم أشرف على اجتماع استثنائي لمكتب المجلس. شنية سبب الاجتماع الاستثنائي ذا؟ بديت بيك بلا صبر نبدا بالوعي. نتصور الاجتماع كان صار حسب ما نعرف وهي باش يشوفوا في العنف اللي صار دينيرمون في المجلس يمكن بارابور زوز نواب خاصة اللي هما صاحبي سمارة وسيف الدين مخلوف. يمكن بون الحقيقة نتصور اللي اوكي فما النقطة باش نسرقها شوية من عند لؤي. أما تتميز تتميز ليه الوقت الراهني يفرض علينا نحكيو في الكورونا. دونك نتصور الاجتماع باش يكون للخروج من الأزمة هذية وتقريب وجهات النظر بين كل الأطراف السياسية. هذا كلامي ما نعرفش. بون أنا الجملة جتني صعيبة شوية ما حسيتها غلط حاسس بالإحساس. نقطة لؤي عطينا بالصحيح لؤي عشان طلعت هذايا. هو الاجتماع فات تلم اليوم أشرف رئيس مجلس نواب الشعب راشد الغنوشي نهار الاثنين بلوتو على اجتماع استثنائي لمكتب المجلس باش يخرجوا بقرارات في علاقة باش يدينوا العنف المسلط على النائب عبير موسي من قبل النائب صاحبي سمارة والنائب سيف الدين مخلوف. لهنا فما نقطة الحق متاع ربي أنا ما فهمتش. صابر أنت ملمة بالموضوع هذا أكثر وقانون وكذا وكذا. دونك لهنا يقول لك مكتوب بالضبط قرر المكتب إيقاع أقصى العقوبة التي يسمح بها النظام الداخلي على النائبين المعنيين. لهنا قال الجملة ذي بركة أقصى العقوبة أما ما فهمش هي العقوبة. بالرجوع إلى النظام الداخلي للمجلس الفصل 113 يقول أنه يحرم النائب من 3 جلسات أنه يكون حاضر فيهم. يعني ما يعطيش كلمته. أقصى عقوبة هذه أقصى العقوبة دونك ما يعطيش كلمته في ولكن ينجم يصوت عنده الحق في التصويت. معناها ما يخوش الكلمه كهو حتى الميكرو يبدا مسكر مش كما الميكرو يمشي يبدا فوالا دونك ما خويا رامي برجوليه ها باش نعطي انا راي ياسر قاسيه العقوبه ياسر عنف. شوف هو كي تجي تشوف انت السيد صاحب سمارة سيف الدين مخلوف من حلفاء حركه النهضه ومع يعني رئيس مجلس النواب اللي هو راشد الغنوشي واضح. لهنا شفنا في حاجات قبل وانه مكتب المجلس والا اداره البرلمان مشيت للقضاء. هذه حاجه ما شفناهاش نورمالمون كيف في فازه كيف هكا وعنف مسلط ضد المراه هذه ديريكت تمشي للقضاء خاصه وانه ما واضحه يعني بالفيديو بالصوت والصوره واضحه. حاله تلبس يقولوا لها هذيا ولا ما تسميش تنجم تكون تلبس. يعني الحقيقه غريب برشا انه اقصى العقوبات يهمنا انه فما اقصى عقوبات ويخليه عادي ما صار حتى شيء خاصه وانه مجلس النواب تحب ولا تكره راه ممثلين الشعب. كان ممثل الشعب يعمل حاجه كيف هكاك لما حاله ما نستناوش منهم برشا. فما بالك العنف اللي باش يصير في المجتمع والعنف اللي قاعد يصير في المجتمع التونسي افكتيفمون. والوضعيه نتاع اقصى عقوبه نتاع العباد ما تعرفش كان يمكن نستناو تو معناها ما نعرفش نستناو الاعلام باش يفسر لنا ولا هما نورمالمون يخرجوا يقولوا رغم اللي انا ما نعتبرهاش عقوبه قصوى بارابور. لا نتصور خرجكم عاد باش يفسر من بعد مش رافع عقوبه قسوه. انا مش رافع القساوه. هذاك القانون الداخلي نتاع النظام. القانون خاطر خرج هو سيماه المذيوب من حركه النهضه داير وقال من الاحرى ان اداره البرلمان تعدي قضايا بزوز نواب هذوما للعنف. ما صارش من الاحرى ما عملوهاش اقصى العقوبات فما نقطه اخرى زاده موجوده في اللي خرجوا به في الاجتماع هذايا. فما زاده تنديد باللي عملته عبير موسي وين مكتوب دأبت عليه كتله التنديد بما دأبت عليه كتله الدستوري الحر ورئيستها عبير موسي من تعطيل ممنهج عن سابق اصرار لحسن سير المرفق العمومي البرلماني. صابر هو عادي انك تطبق القانون. اي من هنا فما تساؤل يقول لك تو هي ضربت اسكو فماش علاش تحب ترضي العباد الكل هنا والا انت القانون لازم يطبق ما فيهش كلام. لا هذا ما يمنعش اللي هي قامت ببعض الممارسات اللي هي عطلت عمل المجلس معناها مش كان في بون تنجم تكون راهو تنجم تكون اللي هما باش يشكيو به هو او ميم طون زاد هي عندها تعمل فيه عندها افكتيفمون. علاش في الوقت هذايا بالذات هذا اللي يخليك تتسائل. ولكن انا نقول القانون فوق الناس الكل والعباد الكل لازمها تتعاقب والا تتسلط عليهم العقوبات اللازمه
انا نشوف الحقيقه وانه هذا توظيف للقانون لحاجات سياسيه، على خاطر ما تنجمش تقارن ما بين التشويش على اعمال المجلس مع حاجه كمية العنف هذيك اللي صارت على مراحل متعددة في نفس النهار وزيد على نيبة. دونك ما نتصورش فما تساوي والا انه يحبوا يحترموا القانون وانما توظيف والحاجات سياسية. انا هيك نشوف بالضبط. هذا هو باهي ميسيل شاي نتعداو الخبر اللي بعده. حاضرين حاضرين محليه دور البروف محليه دور البروف. سيدي شكون اللي قال توا فقرة شكون اللي قال شكون اللي قال تونس تتعاطى جيدا مع جائحة الكورونا؟ نموت ونفهم شكون هو اللي حتى انا باش نقول فوالا شكون اللي قال. صابرة نبداو بيك. مستحيل فما انسان ينجم يقول هكا في الوضع اللي نحن ما عنديش اجابه الحقيقه. نعطيك دي زانديس نقرب لك كمان معناها بيناتنا علاقات انسانيه خارج العمل. دونك السؤال هو من الوزراء. قربت ياسر والله من الوزراء. من الوزراء في ساعة تينا ترى وزير الصحه. تجرب انت وزير الشؤون الاجتماعيه. لا غلط الزوز. دونك الوزير اللي يقول تونس تتعاطى جيدا مع جائحة الكورونا هو وزير المالية. وين اعتبر وزير الاقتصاد والمالية السيد علي القالي على هامش إشرافه على المجلس الجهوي لمتابعة التطور الوبائي بولاية تطاوين أنه تونس تتعاطى جيدا مع وباء الكورونا بالمقارنة مع دول الجوار وكانت صريحة مع شعبها حسب تقديره. الله حسب تقديره هذه انا نحب يجيب لي معناها كل هو انفيت هو منين خذاها انه صريحه مع شعبها. معناها لهنا يمكن يوجه في النقد للدول الاخرى يقول لك الوضعيه غاديك لاباس حسب ما هما يخرجوا اما هي الوضعيه مش هيك. الدول الاخرى المغرب دول الجوار انا سميتهم. اي معناها المغرب الجزائر نعرفوا الارقام. المغرب الجزائر مصر ليبيا فما او ام اس. اي فوالا معناها والله كان باش تقول لي دوله اخرى اللي تنجم تكون فيها المعلومه ماهيش صحيحه ولا ماهيش دقيقه اما اللي دايرين بين الكل نعرفوا معناها لي فاغ اللي تعداو بهم نعرفوا لي او لي با اللي تعداو بهم وقت اللي يبداو لاباس وقت اللي يبداو مش لاباس. الحقيقه معناها استند على شنو باش قال الكلام هذايا. الشفافيه ماهيش كافيه معنا ما نعملوا بها. هو فاجئنا تصريح مفاجئ شويه. يقول لي ما نعرفش انا ظاهر لي تتعاطى جيدا كنا بوزيتيف ولا ما فهمتش الحكايه كيفاه. على خاطر ظاهره ماهيش تتعاطى جيدا وانا تخيلت راه باش يقول رئيس الحكومه على خاطر خرج وقال الكورونا عندنا مرتفع اما ستابل جاونا باهي فهمت. دونك ابارامون الوزراء ورئيس الحكومه متفاهمين مع بعضهم اللي نحن نتعاطاو جيدا وعلى ذلك ما همش قاعدين في حاجه. افكتيفمون واضحين. به نتعداو للسؤال الرابع. رقم يقول 5 ملايين. الرقم هو 5 ملايين. عندكم الحق كل واحد يطلب انديس برك. 5 ملايين اعطينا انديس. نعطيك انديس جرعه 5 ملايين جرعه تلقيح. 5 ملايين جرعة تلقيح. عندك محاولة 5 ملايين جرعة تلقيح. اي ايوه في تونس ولا خارج تونس؟ لا عاد انديس برك. هي عندها زاد حق فانديس. 5 ملايين جرعة باش يجيو في اوت تحس كملي في الجملة. عندك حق فانديس نجم نزيدك راه. اعطيني انديس مش نفس الانديس. 5 ملايين جرعة تلقيح دول شقيقة دول الجوار اللي كنا نحكيو عليه. المغرب نعرفش. اعطيني خبر عاد. ليه اعطيني معلومة. المغرب لا نعرفش. اخر صفقة عملتها 5 ملايين تلقيح. لا غلط كلب الله راعي خويا كلب الله. اعطيهم البلاد. الخبر هو في المغرب تصنيع 5 ملايين جرعة من التلقيح شهريا في المغرب. خذاو الترخيص باش انهم يصنعوا افكتيفمون. وين اشرف ملك المغرب محمد السادس نهار الاثنين البارح على توقيع اتفاقيات تتعلق بمشروع تصنيع وتعبئة اللقاح المضاد للكوفيد 19 وتلقيح اخرى بالمغرب. شنو قالك صابرة؟ برشا في بالك اللي حكاية الترخيص هذا اللي باش ياخذوه راهو نحن كنا باش نكونوا من الاولين اللي باش نطلبوا الترخيص. راهي السنغال خذات معناها هما جريوا على رواحهم باش هما ياخذوا الترخيص باش يصنعوا وراهو نحن لهنا عندنا المعامل اللي تنجم تصنع. انا في بالي من الاول مش اول ما بدات الكورونا تناقشنا في الموضوع هذا في بالنا باش نجيبوا وقتها ما نعرفش شنو هو التلقيح. ما نحبش نعطي معلومه غلطه. نحن وقتها قالوا بوركوا با نمشيو ناخذوا الترخيص باش نصنعوا باش ما نعرفش من عند شكون اما باش نصنعوا في تونس ونوليو نحن من بعد بطلت الحكايه وبلدان معناها جنوب الصحراء ومعناها واشقان والكل حتى مصر في بالي زاده عملت خذيت الترخيص. دونك ونحن قعدنا
ما لا جانا التلقيح ولا صنعنا. تقريبا اي هو المعلومه تجينا من وراء الستار تقول لنا تقريبا 300,000 في مصر في علاقه بالتصنيع. المعلومه اللي عندي هو انه مصر والمغرب شاركوا في التجارب السريريه للتلقيح مع ظهر لي تلقيح الصيني اللي هو سينوفاك، وعلى ذاك هما اخذوا الترخيص باش يصنعوا تلقيح هذايا. وداير مصر في بالي بها اللي هي بدات تصنع في التلقيح الصيني. واضح امورنا مريقله. دونك فاتونا شوي برشا كونكلوزيون عرفتها كونكلوزيون بس فاتونا برشا توا سي ما كونفيرمي. به الخبر الخامس والاخير اللي هو في شكل رقم. الرقم يقول 4,600,000 $1,600,000 بالتوانسه يجيو 4,234,000 دينار. احنا نمشيو بالدولار خويا باش تفهموا اللي هو انترناسيونال. هكذا انديس كادو من عندي. 1,600,000 صابر عندك حق في انديس. ها اطلب انديس. اطلب انديس ولا يذكرني ميرسي له. انديس في علاقه بالرياضه. هذه ما تنجم تكون كان خطيه. خطيه شكون؟ شو معناها؟ ميسي حرق رادار ولا شنية اللي خطيه؟ جو سي با باس. جو سي با. انديس نوع الرياضه؟ نوع الرياضه كره قدم. لا باش نقول اللي يربح في اليورو بما انه تو فما اليورو. ايش باش يربح؟ مليون شويه. هي شويه على ذاك. دولار شويه على. انا في بالي والله في بالي باش نمشي في التنس اللي يربح وين بلدان. لا حتى التنس شويه. حتى التنس ارقام يا خويا. ارقام. دونك ليه؟ لا ما عنديش. ما عندكمش الزوز اجابات خاطئه. 1,600,000 دولار اللي هما يجيو بفلوسنا 4,434,000 دينار هما سوم البوست عند كريستيانو رونالدو في المواقع التواصل الاجتماعي في الانستغرام والا الفيسبوك. سوم تعرف انا نعطي 10,000 باش نعمل بوست عندي. انا ندفع فلوس. اي قل تلمنا لي زانفلونسور تاع تونس الكل ما يعملوهاش ونحطوها وشوفوا مش شوفوا على عام على 10 سنين. مي الحقيقه راهو زاده باش تعمل بوست ولا ستوري مع كريستيانو ولا ما نعرفش انا اي حاجه باش تعملها زاده تجيب برشا فلوس. اي هو ذا في علاقه بالبوب. اي برشا فلوس. هو ديجا كي ناخذوا حتى الحكايه نتاع نوع المشروبات الغازيه اللي صار فيها البوليميك. دونك صارت بوليميك وتمسوا ما بينهم دخلوا في حاجه اخرى ولا خرجوا كومونيكي وقالوا راهو ضرينا في فلوس برشا فلوس. وفاتك اغرب ولاو يسربيو الماء معاهم ولاو دبوست هذيا المشروبات معاها دبوزه ماء لاصقه. دونك اما اسوام خياليه بعد برشا. خاطر كاين راهو يعني كريستيانو في السوشيال ميديا كاينك دخلت في فيلم ولا حاجه خاطر شوف لي سبوت اللي يعملهم قداش عنده هو في الانستغرام والكريديبيليتي نتاعو وقداش يمس من عبد. هذا كل يدخل في قداش عندك في الانستغرام؟ والله ما عنديش برشا ليه ما عنديش جمله. وانت عندك ليه عندك سافا يسميو باهيين سافا في اليوتيوب خير. انت اليوتيوب اصعب كمان لي زابوني تاع اليوتيوب اصعب. اما الانستغرام لاقي فيه راحتي انا. ما ابارامون راهو رامي اللي تبعوك لي زابوني على سور انستغرام هذا نجم يكون سبونسوريزي هكا حسب ما فهمت له. لا الالغوريثم تاع الانستغرام اي واحد ما هوش اكتيف ولا بوت يعني معمول فيك وكل شيء يتنحى. اوكي ولا شفافيه لا خاطر برشا عباد جد عليهم بور ريان.